بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم أخواني المشاهدين، أخواتي المشاهدات، في برنامجكم اليومي جواب سؤالك. في هذه الأيام، أيام شهر رمضان المبارك، توجد بعض الأحكام الخاصة في هذا الشهر المبارك. يذكر من شرائط صحة الصوم أن يكون هناك شرط الإيمان، شرط العقل، البلوغ، حتى يكون الصوم مقبولا، ويجب على الإنسان الصوم في شهر رمضان. كذلك من شرائط صحة الصوم هو الخلو من الحيض والنفاس بالنسبة للنساء. وأيضا من شرائط صحة الصوم هو عدم المرض وعدم السفر. الإنسان المريض أو الإنسان المسافر لا يصح منه الصوم، بمعنى أن المريض الذي يزداد مرضه أو يزداد شدة تألمه أو تزداد فترة طول علاجه، أو الإنسان السليم الذي يخاف أن يتمرض، الصوم غير مشروع له. يعني لا يستطيع أن ينوي التقرب بالصوم لله سبحانه وتعالى. الصوم عبادة، وهذه العبادة يتقرب بها إلى الله سبحانه وتعالى، يعني عمل محبوب لله سبحانه وتعالى أمرنا به، فنحن نمتثل بأوامر الله ونتقرب بهذا العمل لله سبحانه وتعالى. هذا العمل العبادي يجب أن يحوي الشرائط التي جعلها الله سبحانه وتعالى للمؤمنين. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. فالمسافر الصوم غير مشروع له، بمعنى لا يستطيع أن يقول أنا أسافر ومع ذلك أكون صائما أنوي الصوم. كيف يمكن أن يتقرب لله سبحانه وتعالى بصوم وهو مسافر والصوم غير مشروع له؟ أتقرب بالعمل الذي يحبه الله سبحانه وتعالى ويأمرنا به من خلال شرائطه وتوفر شرائطه. فالمريض والمسافر لا يصح منهم الصوم، لذلك يقول أن الصوم غير مشروع لهم. معنى غير مشروع لا يمكن، يعني حتى لو راد يصوم هذا الصوم لن يحسب له، ويكون أشبه بالإمساك عن الطعام. أما أنه يتقرب بهذا اليوم لله سبحانه وتعالى فهذا لا يمكن. لذلك نقول مثل المرض يكون هذا المرض شرطا في صحة الصوم. فمن كان يخاف المرض، أو من كان مريضا ويكون الصوم يزيد في مرضه، أو الصوم يشد، يعني يجعل آلامه المرضية تشتد، أو يكون الصوم يطيل فترة العلاج. يعني يقولوا له مثلا أنت إذا تصوم مثلا تشفل، إذا ما تصوم تشفى اليوم باكر تشفى، أما إذا تصوم يتأخر علاجك، لازم تظل مريض إلى فترة أطول. الله سبحانه وتعالى لا يريد بالإنسان أن يكون التعبد لله سبحانه وتعالى سببا في مرضه أو سببا في زيادة مرضه أو شدة آلامه. فحينئذ الخوف من المرض يكون مبيحا للإفطار، ويجب عليه الإفطار. كيف يحصل الإنسان على هذه المسألة؟ يحصل الإنسان على هذه المسألة من خلال استشارة الطبيب. الطبيب المؤمن، الطبيب الحاذق، الطبيب الخبير هو الذي يعرف في حالة الإنسان الصحية، يقدر يخبره. فإذا الإنسان حصل له اطمئنان وكان قول الطبيب موجبا لخوفه وحجة عليه، فحينئذ يمكن يكون الطبيب قوله حجة. أما إذا الإنسان لا مطمئن، الطبيب يقول له لا أنت تتمرض، لكن هو مطمئن من نفسه ولا يخاف، يعني لا يخاف أن يمرض، لا يخاف أن يتحقق فيه المرض ويصوم، حينئذ صومه يكون صحيحا. أما إذا كان مريضا، أو إذا كان هناك خوف مرض فلا يستطيع أن يصوم. وإذا صام وتبين بعد ذلك أنه لم يتحقق المرض فعلا منه، فإنه لا يحسب له الصوم، لأن نية القربة لا تتحقق من هذا الشخص. نية القربة أتقرب بالعمل الصحيح الذي يوجب القرب من الله سبحانه وتعالى. أما إذا كان العمل ليس كذلك فحينئذ لا يوجب القرب من الله. لذلك عندما لا يتوفر شرط الصحة، عدم المرض وعدم السفر، لا يصح المرض، لا يصح الصوم، ولا يشرع الصوم للإنسان. خب، نتابع معا ماذا هيأ لنا الأخوة اليوم من سؤال شارك به
إخوان. السلام عليكم سماحة السيد. امتحانات البكالوريا صادفت ويا رمضان، فبعض الطلاب يضطرون أن يفطرون، وبعضهم مدارسهم بعيدة والدنيا والأجواء حارة والكهرباء منطفئة بعض الأوقات، فشنو حكم الصيام؟ إن شاء الله طبعا ندعو الله سبحانه وتعالى أن يوفق كل أحبابنا وأبنائنا من طلاب المدارس وطلاب الجامعات، بأن الله سبحانه وتعالى يوفقهم في امتحانهم، يوفقهم في دراستهم، وإن شاء الله يكون صومهم وعبادتهم التي يؤدونها بالصوم، وأيضا كونهم يؤدون هذا العمل العبادي ويتعبون قليلا، هذا يكون لهم زيادة في الأجر. طبعا احنا لازم نفرق بين حالة تعب، تعب هي تعب ماكو مشكلة، هو الصوم بتعب، فلذلك الأخوة يتعبون شوية ماكو مشكلة، شوية يعطشون ماكو مشكلة، يكون شوية يؤدي بهم إلى ضعف، هذا الضعف همات ما بي مشكلة. أما إذا كان بعض الطلاب مع الجو الحار مثلا والامتحانات وحالة التوتر التي تكون لديهم وإقبالهم على القراءة، حينئذ لا يستطيعون، يعني يدور الأمر إما أن يتركوا الدراسة وإما أن يصوموا، ويكون الدراسة ملزم لحرج شديد عليهم، أنه خب أترك الدراسة وأترك الامتحان، خب يمتى أمتحن؟ ما ممكن أمتحن في وقت آخر مثلا. فحينئذ أمامهم طريقان. الطريق الأول أن يستفيدوا من الرخص الشرعية التي كانت لديهم، بمعنى أن إحنا ممكن الإنسان أن يسافر صباحا قبل الامتحان عند طلوع الفجر، يسافر مسافة شرعية ويفطر ويرجع إلى بلده، فيكون هذا اليوم يوما مفطرا بالنسبة له وماكو مشكلة عليه. يعني يطلع مسافة شرعية ويطلع 22 كيلومتر 24 كيلومتر، حينئذ يفطر هذه المسافة الشرعية، يفطر ويعود إلى بلده ويزاول يومه الدراسي بشكله الطبيعي، ويكون مفطرا في ذلك اليوم ويقضيه بعد ذلك. هي استفادة من شرائط الصوم. ذكرنا أنه الصوم غير مشروع في حالة السفر، وعندما يكون الإنسان يقصد سفرا معينا، يعني قصد مسافة شرعية، السفر الذي لا يشرع فيه الصوم هو المسافة الشرعية التي يقطعها الإنسان. فإذا قطع هذه المسافة الشرعية فيستطيع أن يفطر، وعندما يعود إلى بلده وإلى مكانه يكون مفطرا، فإذا أفطر يستطيع أن يدرس، يشرب الماء، وتنحل مشكلته بشكل تام. الحالة الثانية أو الخيار الثاني اللي لدى الأخوة الأعزاء اللي ممكن هم يتبعوه هو أن يبقى على صيامه. وإذا بقي على صيامه، إذا أحس بحالة من الإعياء الشديد، مو بس ضعف وعطش، لا، بحالة من الإعياء الشديد والحرج، بحيث أنه خلص بعد ما راح يقدر يكمل، قد يقارب الإغماء، قد يقارب أنه يمرض نتيجة هذا الإعياء الشديد، حينئذ أجاز له الشارع بأن يتناول المقدار الضروري من الشراب، يعني يشرب بمقدار الضروري، بمقدار الذي يرفع عنه حالة الإعياء ويرفع عنه حالة التي قد شارف عليها. حينئذ شرب هذا المقدار، مو يجي مثلا ياخذ الخمس بطالة ويجيب الرقية همات ويتمتع بالأكل والشرب، لا، حينئذ يشرب بالمقدار الذي يرفع ضرورته ويرفع حاجته. هنا لمن يشرب هذا المقدار يمسك بقية اليوم، وعليه طبقا لرأي سماحة السيد السيستاني حفظه الله، عليه أن يقضي بعد ذلك هذا اليوم، ولا تجب عليه الكفارة، فقط القضاء. أما فتوى السيد الحكيم حفظه الله فإنه إذا شرب بهذا المقدار الضروري فقط ولا يزيد عليه، يشرب هذا المقدار الضروري ويكمل الإمساك عن صومه ويكمل صومه، ويكون هذا الصوم لا يحتاج إلى قضاء، ويكون هذا الصوم صومه في هذا اليوم صوما صحيحا. فإذا هناك
أمران أمام هؤلاء الطلبة، لكن بعد توفر الشروط. الأمر الأول أنه يسافر، يقطع مسافة ويفطر ثم يعود إلى بلده وماكو أي مشكلة، وبعد ذلك يقضي ذلك اليوم. الأمر الثاني أنه لا يستمر في صومه، وإذا أصيب بهذه الحالة وصل إلى هذه الدرجة، حينئذ يجوز له أن يشرب بالمقدار الضروري جدا، بالمقدار الضروري الذي يرفع عنه حالة العياء، ثم يمسك بقية النهار ويقضي بعد ذلك اليوم، بناء على فتوى سماحة السيد السيستاني حفظه الله، وبناء على فتوى سماحة السيد الحكيم حفظه الله، لا يحتاج إلى قضاء. لذلك الأخوة، أخواننا، أبنائنا من الطلبة الأعزاء الممتحنون الذين يدخلون الامتحانات في هذه الأيام المباركة، إن شاء الله يكون دخول الامتحان وهم صائمون هذا فعل خير، ويكون بوابة لخير كثير يعم عليهم إن شاء الله، مع التوفيق والسداد والنجاح لجميع الأخوة والأخوات الطلابنا وطالباتنا الأعزاء. وإلى لقاء آخر، وفي أمان الله.